السلام، اش اخباركم؟ كي درتو مع الصحه؟ اموركم هانيه؟ عسى اموركم طيبه. المهم لالا عليك هاد النهار هذا فيديو جديد خفيف ظريف. كي دايرين؟ اش اخباركم؟ اش اخباركم يا العائلة ديال 870؟ كي درتو مع الصحيحه؟ المهم انا قررت بانه في كل، الله اكبر على شعري كيطيح، قلت لكم قررت انني في كل مرة كنتزادوا غادي نبقى نقول لكم عائلة 870، عائلة 870، مرحبا بك 870، مرحبا بك 871. المهم حتى ان شاء الله، علاش لا، كلشي عند الله قريب، علاش لا يجي واحد النهار غنوليو عائلة المليون ان شاء الله. كلشي عند الله قريب. فيا لالا بولاتي، هاد المرة الا اول مرة كتشوفوا الفيديو ديالي طلع لكم، تنقول لكم مرحبا بكم طرطركم، وبغيتكم الا عجبتكم القناه، الا عجبتكم، يعني ما غاديش نبزز عليكم، الا عجبتكم وكنتو غادي تكونوا فرد من هاد العائلة هادي، خليو لي commentaire، قولي لي انا هكا هزوا صبعكم، انا 871 انا جيت، انا 872 انا جيت. فانا نبقى نعقل عليكم بالارقام ان شاء الله يا ربي. وما تعرف شي نهار ندير شي حاجة ان شاء الله غنبدا نعزل، ما نبقاش نعقل عليكم بالسميات حيت السميات صعيبه، ولكن نبقى نعقل عليكم بالارقام ان شاء الله. ندير لكم شي حاجة ان شاء الله في المستقبل، كلشي عند الله قريب. المهم ما نسبقوش الاحداث. عرفتو كان فيا واحد العكس انني باش نصور، باش زعما نصور وندير فيديو، واحد العكس عجيب. المهم لقيتوني يلاه خرجت دابا، مشيت تقديت، مشيت جبت داكشي اللي خاصني. عرفتو راه بزاف تنصور بحق الله، ما عياناش والله شي شويه. المهم الحمد لله، الحمد لله، يعني كنديرو فينا اختي الطاقه، واخا عيانين اختي الحمد لله كنخلقوا الطاقه، ما كايناش نخلقوا يماها. المهم مشيت شريت باش نصاوب الشوربة لراجلي، مشيت جبت التوفو، توفو وصافي. كان خاصني الطون، مشيت جبت الطون، مشيت جبت فلفله حارة حيت هو كتعجبو الشوربة حاره. انا غادي نصاوب دابا شوربة كوريه فغادي نشاركها معكم. وهذه لالا عليك بطاطا، هذه بطاطا déjà كنشريها بحال ما هكا، شفتوا كنشريها بحال ما هكا، غنتسنى غير هي لالا عليك تحيد من هذاك الثلج صافي وصافي ونسقمها. هذا الشوربة ديال بنتي déjà مصاوبه مكونجولي، غادي غير نحيد من هذا الثلج وصافي. كاين الخير، الماكلة ديال البارح بقاو البريوات شاطو، باقا شوي هذا باقي، كاين الخبز، كاين المسمن، كاين زعما الحمد لله بركة علينا غير هذا الشيء. فما غاديش نصاوب شي حاجة كثيره، غادي نشارك معكم غير الشوربة الكورية اللي غادي نصاوب، وكنظن شاركت معكم شحال هادي ولكن نعاودها ماشي مشكل، كتجي لذيذه. ايوا يا لاله عليك، المهم هانتيا معايا، ما نطولش عليكم المقدمه، ها انتيا معايا اجي باش ماشي نصاوبوا الشوربة ودوزوا معايا هذا النهار هذا اللي قسم الله. وقولي نتوما كي غادي مع رمضان؟ كلشي مزيان؟ اموركم هانيه صحيحه؟ يا ربي يعطيكم داكشي كتمناو ان شاء الله في هذا الشهر هذا وشهر الغفران. المهم اختي ما نطولش عليكم، خليكي معايا واجي نصاوبو دغيا الشوربة باش نمشيو نجلسو. عرفتي نوريك واحد الصابون ولا لا؟ لا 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 لا، شي ندور لك الكاميرا لديك الجهة اللي من لهيه، ندورها لك. والله تندورها لك، لان كلنا شوف كلنا نعيش عيشه واحده. اخلاص عليا اختي، ملي هذيك اللي كتفيق كتشوفها في الانترنيت، كتفيق الكوزينة يا صاحبتي كي دايرة وكطيب او كطيب صاحبتي ما كاينش روينه. بغيت نفهم اختي، الا عندكم شي كتاب كتقراو فيه قولوه ليا نقراوه اختي حتى حنا. عندكم اختي شي فيتامين كتشربوه نشربوه حتى حنا. ما يمكنش او وملي انا بغيت غنعرف دوكا كيلبسوا، كتلقايها لابسه القفطان ومقاده ومصاوبه ومصقمه وتتحط الطبلة ديال الفطور. اختي ما شاء الله عليك تبارك الرحمن، اللهم احفظك، كي كديري ليها؟ انا راه كتلقايني بالحوايج ديالي اللي كنطيب بهم كلهم عامرين مرقه، وكان ومازال طبله الفطور ما ساليتش منها من الحطان. راجلي بدا كياكل وبنتي بدات تاكل وانا مازال كندور، مازال كنطيب، مازال ما ساليتش. وملي كنجلس كنقول الله رجلي كيديروا ها كي كديروا لها اختي، فوقاش تتصقمي، فوقاش تتقادي، فوقاش تتعمل الميك اب، فوقاش اختي ما شاء الله عليكم اللهم يحفظكم، شفتكم بعين الرحمه. المهم اختي اجي نصاوبوا الشوربة دغيا نحيدوها علينا، وها انت معايا ما تمشي فين، تنشوفك ما تمشي فين. غادي نشارك معكم اختي الحمد لله في البلاد السعيدة مسهلينا في شي حوايج مسهلينا، بحال دابا مثلا هادو كينات فيهم المذاق ديال الحوت والمذاق ديال اللفت والبصله وهذاك الطحالب ديال البحر والثومه. شوية ديال porro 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 ال porro porro ال porro ديال دوك العروش هذا. ايوا الا لايك صافي، درت جوج ديال الحبات باش تعطيني ديك الشوربة دايره. نتوما الا ما كانش هادو شنو غادي ديروا؟ داك الحوت اللي كتشريو، داك السردين، غادي تشدوه يا لاله عليك. وشوفوا، واخا هذاك مثلا داكشي، داك السنس ولا داك العظم اللي كترميوه كيترمى، هذاك ممكن تصاوبي منه الشوربه. كتشديهم وكتغسليهم، كتجفيهم، كترميهم في الماء حتى كياخذ داك الماء، كياخذ داك المذاق ديال داك الحوت، فهمتي؟ انت بك غير المذاق، عزلي الحوت اللي بغيتي صافي، وكتنصليهم وكديري على عليك. الا لقيتي هادو، ما عرفتش كيتباعوا في المغرب، كنظن كيتباعوا هادوك الطحالب ديال البحر، كتشديهم الا حتى هما كديريهم كياخذوا الماء، كيمص داك الماء، كيمص داك هذا، كتنصليهم صافي، وكتقطعي شوية ديال اللفت، كتقطعي طريفات صغارين، انا غادي نوريك، وكديري كتقطعي البصيله وكديري الثومه صافي. ايوا الا عليك وانت كيبقى ديك الساعة تيبقى لك الذوق نتيا ديال شنو بغيتي في الخضره. بحال دابا انا غادي ندير هادي القرحه وغادي ندير الشامبينيون وغادي ندير الفلفله. غير هي كتبقى واحد la sauce ديال la sauce ديال الكوريين اللي ما عرفتش واش غتكون في المغرب ولا ما غاديش تكون. المهم انا غادي نشوف لكم الا ما لا ما عرفتش، المهم غادي نوريها لكم وصافي. المهم اختي اجي نقطعوا هادشي دغيا دغيا نصاوبو. و اختي علقنا الميداليه، الميداليه اختي علقناها باش نبداو. دابا غادي غنقطع هذاك، نقطع اللفت، غنقطعو غير طريفات صغار. الله اكبر. هو ممكن تقطعي مربعات وتقطعي هكا، انا ما عنديش زعما. المهم هو المذاق، هو انه يكون المذاق، هذا هو المهم. صافي غادي نديرها شي شوية بركة، و غادي نديرو هادي باش نغسلها. حيت انا علي كيبغي فيها الخضرة بزاف، فهمتوا؟ داكشي انا كتحمقني، ولكن هو اختي دابا قال لك لا، قال لك انا بغيتها حره، بغيت حقا. كيديروا دابا الكوريين اللي تيبغيو يشربوا شي حاجة، دابا اللي تيشربوها شي حاجة حارة اولا مثلا كيديروا زعما او زعما، فهمت؟ عرفتي زعما الا كتب الله وجيتو شي نهار لكوريا اولا حتى كتكون كتفرجوا في الدراما الكورية غادي تلاحظوها، تبقى ديك دابا صافي نقطعوهم بحال ما هكا ياكو. بقات هادي حشومه صافي بلا هكا. وغادي ناخذ الشامبينيون وغادي ندير بطاطا. المهم انا غندير لكم هاد اللقطة اللي كتزرب باش من فهمتوا باش ما يجيكمش الفيديو طويل، غنديرها كتسرب وباش ماشي نرجع لكم. دابا نتوما البنات غادي ندير دابا جوج معالق من هادي. هادي راه بحال نقول الفول مخمر، فهمتوا؟ مخمر، فهمتوا؟ هانتوما شم ويلي على شم. بغيت نقول لكم هانتوما راكم شوفوا الريحة كي دايرة. المهم انا كندير جوج معالق كبار، كتسمى 된장찌개. انا حماتي كتصاوبها، فربما مرة جاية منين تصاوبها نشارك معكم، فهمتوا؟ نشارك معكم واش كيفاش كتصاوبها باش حتى نتوما الا بغيتو تشربوا هاد الشوربة الكورية هادي تصاوبوها عندكم في الدار. ان شاء الله غادي نحاول نبقى نشارك معكم وصفات كوريه، خصوصا انا كما قلت لكم انا حماتي شيف، كان عندها restaurant شحال هادي، donc عرفتي تبارك الله كتصاوب شي شهيوات، راه شنقول لكم راه بزاف داكشي خطير وداكشي تقليدي زعما نيت الاكل الكوري على حقه وطريقه زعما، فهمتوا؟ وتيكون ساهل دغيا كتسالي الصلاة على النبي صافي. كنخلي هذا نخليه حتى يذوب يلا عليك. اما غادي نقطع دابا، غادي نقطع الخضرة. اما البنات دابا غنبدا ندير في الخضرة، غنبدا باللفت هو الاول، هو اللي كنحطو لتحت. ما نديرش شوية ديال الماء سخون باش نزيدو حيت تناصات ليا. ومن بعد كنتبعوه بطاطا. الله، نزيدو شوية الماء سخون، كنزيدو بطاطا. نسيت حقا، خصني ندير الثومه. انا عندي الثومه شاداها، شريتها وطحنتها وخشيتها في الفريغو باش كتبقى لي مده طويلة ما كتخسرش. وصافي ملي كتبغيها كتجبديها، يا كديريها في الفريغو، عرفتوها على شكل دوك ديال الثلج اللي كيكون عندنا في الدار، في الثلاجة، هادوك كنديروهم فيها ولا كندير في ميكا، فهمتوا؟ كنبزط ديك الميكا وصافي، وملي كنبغي كنجبد. الله اكبر، le décor خسر. عرفتوا هاد الشوربة هادي البنات لذيذة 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 قداش. عرفتي ملي كتشربيها الله. ايوا اختي، مع انا نسيبكم بغا الحرور، حنا نحرروها. قلت له ما عندهاش، قال لي لا دير الحرور. ايوا اختي باش ماشي نعملوا له الحرور. صافي دابا غنخليها حتى يطيب هادشي اللي كتشوفوه هنايا يطيب، وعاد في التالي كيبقى كنقطع التوفو وكندير دوك الفلفله الحارة اللي شريت قطعتهم صافي، وغادي نديرهم من الفوق، وغادي ندير شوية ديال البور حتى هو من الفوق. صافي اختي بيد ما هادشي ما دار نمشي نطوي الحوايج. اختي دوك الحوايج قال لي دابا نعاونك في طويان الحوايج، عاوتاني خليهم ليا يودن. عرفتي يقول لي لا خاصني بلاتي، خاصني حقا عندي شي خدمة خاصني نمشي نقضيها، حقا كذا. ما كيعاونيش مروف شحال، مروف شحال الا رشقات لي. انا راه تنقول لكم شي، انا الجوج ديالي راه ماشي كوري، ماشي كوري، فيه شي عرق عربي، العربي وراه تيعاونو، الراجل كيعاون صراحة الله ما نكذبوش، ولكن مروف شحال، مروف شحال اختي، مروف فيه شي حاجة. المهم البنات غنمشي اختي نطوي دوك الحوايج، خليكي معايا اختي ماشي فين حتى نصاوب هادشي كامل، ولا يلا معايا طوي الحوايج، يلا يلا والله تنوريك الحوايج اللي كاينين. صباح شوفوا الحقيقة، الحقيقة في الدقيق. ها انتم شوفوا الحوايج، شوف شوفوا الروينه، شوف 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 شوفوا الروينه اللي جا كيحط ليا هنا صبحة عم تشهيت شي نهار كراسيه يكونوا خاويين. المهم غادي يبان لكم فيهم هاد الدبايغ هادو، عرفتي حكيتهم بشافير واحد المرة وانا نخرج عليهم. خاصني دابا نقلب لهم على شي غشا، شي غشا ولا لا سهل الله نبدلهم، ولكن ما بغيتش اختي تضيع، مازالين مقادين فهمتي، مازالين مصاوبين، غير هذا اللي فيه ال défaut. فغادي نشوف لهم نقلب لهم على شي غشا ان شاء الله. ايوا صافي اختي، شوف شوف الروينه. اما واحد البيت ديال بنتي وما دابا المشكل ما كتنعسش فيه. شوف با اللي كينعس الروينه، ويلي ويلي ويلي. شوف عرفتي اش كنوريكم باش نقول لكم راه كلنا عندنا نفس الحياة، راه ما كاينش شي حاجة سميتها مجموعة كتفيقي كتلقايها مجموعة. دابا المشكل اللي كاينه انا باش نعاود لكم علاش باه كينعس هنايا نطوي، وانا نعاود لكم باش نشوف واش الميكرو خدام. خدام. ايوا يا لاله عليك يا لاله مولاتي. انا بنتي الاولى ملي كانت دايرة بلاتي قصو شي شوية، انا بنتي بدات تنعس بوحدها في البيت ملي كانت عندها 8 شهور. كنت بيتها بوحدها، كنعسها بوحدها، كلشي في امان الله. كتفيق ليا يعني في الليل ضروري كتفيق ليا، كنمشي لعندها كنعاود نعسها، كنمشي نرجع في بلاصتي. المهم بقينا على هذا المنوال هذا حتى دارت عامين يعني صافي ولفناه. بعدا اختكم داك النعاس ديال اللي ما بقيتش كنشوفو، زعما باش نعس زعما كاينه كيف الناس داك النعاس العميق وهذا والو ما كنشوفوش. المهم واحد النهار، المهم كانت كتقرا في واحد الحضانة، كانت الامور مزيانه، غير هي بدلنا لها الحضانة وجبتها الحضانة اللي لتحت عندنا في الدار. نهار الاول، نهار الثاني، نهار الثالث، السيدة بدا واحد الحاجة ولا تتوقع عليها، كتكون ناعسه حتى هي اختي كتنوض كتغوط ربي اللي خلقها، كتغوط ربي اللي خلقها. انا كتخليني كتغوط عرفتي بحال شي حد ضربها وهذا، والدموع الدموع الدموع الدموع، امالكي امالكي امالكي. عرفتي، بعض المرات خاصكم تشوفوا بدا قمة الخلعة اللي كانت كتوقع ليا. تخيلي ان ولدك ولا بنتك ناعسين ناعسين في امان الله، فجاة كينوضوا كيغوتوا ربي اللي خلقهم، ومشكلة ما كيحلوش عينيهم. انت كتفيقيها كتقول لها امالكي امالكي افيقي مالكي مالكي، والو ما كتحش عينها. عاد ما هي كتزيد تبدا تبكي تبدا تبكي، كتبدا تغوت تغوت تغوت. عرفتي اللي ما كتحل عينيها حتى كيغفر لي الله الذنوب، حتى كنقول الله اكبر هذه مالها. عرفتي واحد المرة في المغرب وقع واحد ال plan، عرفتي راه عمرو ما يتنسى ليا، عمرو ما يتنسى ليا، ما يتنسى ليا، حتى طلقت لها الرقية الشرعية عاد شوية السيده. المهم الا بغيتو نعاودو لكم، قولي لي نعاودو لكم. ايوا عرفتي يا لاله عليك. قلت لكم صافي. النهار الاول كتبدا تغوت ماما بغيت ماما، نعسي معايا ماما، بغيت ماما. نحسي انا حداك جالسه. المهم شنو وليت كندير؟ كنمشي معاها للبيت تنجلس معاها حتى تتنعس. ملي كنشوفها صافي نعسات تنمشي انا بحالاتي للبيت. ولكن كدير ديك الجوج ثلاثه، ديما عندك الجوج ولا ثلاثه، خصوصا ثلاثة بزاف. حتى كتفيق السيدة وكتغوت وكتبكي وكتجي لعندي للبيت، ماما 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 نعسي حدايا، لا انا بغيت ماما تنعس حدايا، بغيت ماما تنعس حدايا. وبقيت كنشوف هذا النهار لا غدا وانا ما تنعش، اختكم كتفيقني مع جوج مع الثلاثه. عرفتي وليت خاسرة خاطري، ما كنعش مزيان. عرفتوا راه النعاس ديال الليل راه ما تعوضوا حتى حاجه، ما كتعوضوا حتى حاجة النعاس ديال الليل. ايوا صافي هي هذيك لاله عليك نتينا مولات الخير. شفت حتى عييت. نقول لك كنت واخده معلومة غلط. شنو هي؟ normalement كنت كنقول بان حق الدري الصغير الا بدا ينعس بوحدو في عمر صغير كيطلع indépendant، زعما كيطلع كيعتمد على راسو، فهمتي، كيطلع عنده الثقة في النفس. هذاك الشيء راه معلومة غلطه. ملي بحثت وقلبت معلومة غلطه جدا. اما ديال الماكينة ديال الروز معلومة غلطه جدا جدا. المعلومة الصحيحة هي ان الدري واخا عنده عامين 3 سنين مازال باغي ينعس معاكي، مازال فهمتوا، مازال متشبت بكي. هذه بالعكس حاجة مزيانه. علاش؟ لانه صافي تيكون عنده داك le côté sentimental، فهمتوا. راه بالعكس راه في 4 سنين الاولى خص يكون الحنان، خاص يكون الحنان، وتعنقي ولدك ولا تعنقي بنتك وتقول لها كنبغيك، وفهمتوا، يكونوا مقربين لكم. من بعد 4 سنين اللي خاصو هنا خاصها تبدا تنعس اولا خاصو يبدا ينعس بوحدو في البيت. فدابا يا شنو، اختي فرقاتني على باها. دابا هي انا يا هو كينعس في بيتها وهي تتنعس في بيتي. هي قبل ما كيطيح الليل، حيت عارفه شي نهار غنقول لها، ما كنقول لها صافي خاصك تمشي تنعس في بيتك. ملي كيبدا يطيح الليل شنو اول حاجة كدير لي؟ بغيت نعس مع ماما. تنبقى نشوف فيها تنقول لها صافي يلا واخا تنعسي معايا هذا النهار. وفعلا ملي ولات تتنعس معايا ولا نعاسها كيتقاد، واخا بعض المرات تتفيق في الليل، ولكن ما بقاتش داك الفياق. دابا شنو كيطرا؟ واش تتحلم؟ واش ما عرفتش انا بالضبط شنو تيوقع ليها، والله ما عرفت شنو تيوقع لها بالضبط. ولكن عرفتو راه واحد الخلعة كضرب، راه واحد الخلعة كتجيبها ليا. عرفتو راه بزاف، راه كتغوت ربي اللي خلقها. واحد المرة اللي كانت قالت لي ماما، قلت لها ناضت كتبكي وهي تقول لي كيمي كيمي، هما زعما كاينه الاشباح، فهمتوا، كيمي ولا كيمو، المهم هما الاشباح، زعما الاشباح. كنقول لها راه ما كاين والو. فولي شنو وليت شي ايام وليت كنطلق لها الرقية الشرعيه، الرقية الشرعية كنطلقها لها، صافي ولات شويه. عرفتي راه الدرا خاصني نعاود لكم. عرفتي راه عندي، عرفتي في خباركم انا الدار اللي كنت ساكنة فيها قبل في كوريا كانت مسكونه. اي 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 اي، عرفتي هذيك راه قصة قصة قصه، واش من قصه. عرفتي ومني كنا صافي كنا دايرين باننا غنتحولوا منها، راه وقعوا شي كوارث. عرفتي راه كون ما كنتش مطاكيه، عرفتي يوميا كنخدم القران، يوميا كنخدم القران وتنقول لن يصيبنا الا ما كتبه الله لنا. عرفتي سبحان الله، الحمد لله اننا مسلمين. ملي كتكوني مسلمة ما كتخافي من حتى حاجه، كتخافي غير من الله، غير من الله. كتقولي اي حاجة غادي، اي حاجة غتصيبني غيصيبها لي الله، فهمتوا. الا ما بغاليش ربي هذه ما غيبغيهاش هذه، الا جاتني هذيك صافي داك ربي باغيني ندوز من واحد الامتحان، باغي يعطيني واحد الحاجه. واش فهمتوا اش بغيت نقول لكم؟ ما كتكونيش كتخافي، كتقولي كاينه موت وحده، صافي كاينه موت وحده، انا مناش غنخاف؟ صافي كاينه موت وحده، حتى الا جات داك الاجل وغادي نموتوا فيه، انا لله وانا اليه راجعون. يا ربي دينا مضيين مصليين. الامور كلها مزيانه يا سيدي يا ربي. انا هكا كنمشي في هذا المنطق، انا بهكا. انا بعض المرات ملي تيوقعوا شي حوايج، شوف، تجيني الخلعة وقلبي تيضرب، ولكن راجل تيبقى يقول لي بغيت انا فهمتي ما فهمتش، تنقول له شي انا ما كنخاف من حتى واحد، انا كنخاف من الله اللي خلقني، صافي. شنو كاع بغا يطرالي كاع وغنتادى وما نعرف كذا. قلت له راه بالنسبة ليا راه كيتخفف الذنوب كيتخففوا. راه اهم حاجه، شوف، حنا راه غير عايشين في هاد الدنيا هادي، راه غير امتحان، راه غير عايشين. باش ضمنكم دابا انا جالسة كنصور لكم، نسالي ديما الامانة امانته، كلشي ممكن اولا، فهمتوا؟ يعني كتقولي كتفيقي الصباح كتقولي بسم الله توكلت على الله، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم، صافي، فهمتوا؟ انا كنت غادا، انا غادا بحال ما هكا، ولكن عرفتي ديك الدار، الا بغيتوني نعاود لكم على قصة الدار، داري المسكونه في كوريا، قولوها ليا. ايوا صافي، هادشي اللي كاين، والحرور بدا كيطلق الريحه، هادشي اللي كاين اختي. داكشي دابا بنتي ولات كتنعس معايا في البيت، وباها تينعس في بيتو. ايوا ما محيد عليا دابا انايا هادشي، محيد عليا هاد الصابون. شفتوا راه الواقع، راه كنا فحال بحال، راه كاينه تماره، كتنوضي كتخملي كدوري كي الطرومبيه، كندورو كي الطرومبيه، تبقاي تدوري، تبقاي تجمعي من هنا وديري من هنا وتمشي لهنا. ومشكلة ملي كتجمعي وتتسالي يا صاحبتي، كضربي عاد بحال ما كتلقاي طرعه فين ترونات. اويلي استغفرت الله العلي العظيم، اش هادشي؟ اويلي اش هادشي؟ المهم هادشي اللي كان اختي. المهم الا كنتو اول مرة كتشوفوا هذا الفيديو هذا وطلعت لكم بالصدفة وشفتوني، مرحبا بكم، مرحبا بك اختي ومرحبا بك اخويا، مرحبا بك العزيز ومرحبا بك العزيزه. خلوا لي ارائكم، شنو بغيتو تشوفوا في الفيديو. شوفوا، انا واحد الانسانة منسني، انا حال القناة راكم منسني، كنهضر بالعربيه. شكون بحالي؟ شكون بحالي؟ عرفتوا شحال هادي؟ عرفتوا فمي عاد كيتطلق، والله الا فمي عاد بدا كيتطلق البنات. عرفتي شحال؟ تخيلوا معايا، راه 3 سنين، 3 سنين وانا ما كنتلاقاش مع العرب. الا تلاقيت كنتلاقى مرة في العام واحد صاحبتي. ونهار اللي قريت في الجامعة في كوريا، فكانوا غير الاجانب، يعني كتهضري ب l'anglais، فهمتوا؟ صافي، الاستاذة كتهضري بالكوريه، صافي. عرفتي تخيلوا معايا دوك 3 سنين في الاول، وراه عرفتي الا ما خرجنيش راجلي، ولا ما دانيش، ولا ما سرقنيش هو، ولا ما كندير حتى حاجة. بحال واحد اللحظة جاتني واحد التصرفيقه ديال فلانه انوضي اعتمدي على راسك، واش كيسحاب لك الراجل غيبقى يدير لك كلشي؟ راه الراجل، شوفي، شي راجل واخا يكون تيحمق عليك، كيتسطع عليك، كيموت على الطرف رجليك، راه عاوتاني راه ملي كتجي واحد اللحظة كطلعي له راسو، تيقول لك الحاجة وراه عييت، او او هذا لا بشوية بشويه، ديري شي شويه، شنو هي، ديري قيسي ولا ما عرفت شنو هي. يعني ما يمكنش الراجل انه يدير لك كلشي هو، خاصك انت تعتمد على راسك وتخرجي وتشوفي وتحكي مع المجتمع كي تنقولوا، فهمتي؟ يضربك الحيوط بهذا المعنى هادي. تعتمدي على راسك، تعملي على راسك، حيت راه الدنيا والزمان ما كنصعبيش الدنيا شنو مخبع لك. حنا اللهم اننا نتفائل خيرا، فهمتي؟ تفائلوا بالخير تجدوه، ولكن راه هذا هو الواقع، راه خاصك، فهمتوا؟ ايوا خصوصا صافي مورا ديك 3 سنين وقع لي مشكل، ما بقيتش كنقدر نهضر بزاف، ما بقيتش كنحمل نهضر مع الناس، ما بقيتش كنبغي نخرج، وليت غير ساده عليا، ما تنبغيش نخرج. تخيلي معايا ملي كنهضر مع دارنا في التليفون، واخا انا كل عامين تقريبا هكا ولا عامين وشي حاجة بحال ما كتنهبط للمغرب، ولكن ملي كنهضر مع والديا في الدار، واحد فمي بحال ثقيل، عرفتي؟ فمي بحال ثقيل، ما تنعرفش نهضر بهذيك، ماشي ما كنعرفش نهضر بحال الدارجة مزيان بحال ديك 2 عام ولا لا، ما نطق الخروج ديال الاحرف ديالي ما عرفت في شكل، ما كنقدرش نهضر. ايوا صافي، باقي نعقل منين هبطت للمغرب، مشيت دوزت. ايوا الا عليك، وهو يقول لي كنمشي دوزت، بدا كاين على المعدة ودوزت ولقيت راسي دوزت على كلشي، ولقيت راسي عندي فقر الدم الحاد وعندي vitamine D ما كاينش. ايوا لا لا عليك، وديك الطبيبة كانت غزاله، عرفتي بحال كتقول بحال جالسة مع طبيب نفساني، والله الا بحال جالسة مع طبيب نفساني يا البنات. ايوا يا لاله عليك يا لاله مولاتي، ملي جلست نهضر معاها وداك الشيء. قالت لي شوف، قلب على شي حل، لان ما يمكنلكش تبقاي بحال ما هكا، خاصك تخرجي. surtout انا كنت من الناس اللي كنخرج، ماشي سمو كنخرج يوميا، ولكن بحكم الخدمة ديالي تنخرج، كنتلاقى، كندير اعمال خيريه، كندير انشطة خيريه، فهمتوا؟ كنت كنخرج انا وخويا بزاف، كيعجبني اعمال تطوعيه، يعني كنت active، واحد الانسان اللي actif. كيعجبني الجماعه، انا من واحد الانسان اللي كيعجبني، فهمتوا؟ كتعجبني الجماعه. دابا لا، دابا مابقاش كتعجبني الجماعه، يعني واخا نبقى بوحدي ما عنديش حس الاشكال، ما عنديش مشكل زعما، فهمتوا؟ نبقى بوحدي، نجلس بوحدي، ما عنديش مشكل، باش وليت كنلقى راحة البال ديالي. ولكن قلت لك لا عليك ما قالت لي خاصك تقلبي على شي حل، ما يمكنش تبقاي بحال هكا، sinon غيبدا يركبني الاكتئاب كامل، حيت عرفتي راه كان بدا كيركبني الاكتئاب البنات، وحق الله العلي العظيم. ما عنديش الصحابات، ما دايرة حتى واحد، فهمتوا؟ غا انا، راجلي، بنتي، الا تلاقيت هكا مرة كما تنقول لكم في شحال، يعني ما عنديش ديك العلاقة القوية ديال الاصدقاء مثلا، فهمتوا؟ اللي تخرجي وهذا وكذا وتساراي وهذا. و surtout في هذا الوقت هذا صعيب انك تلقاي زعما ديك كما تنقولوا الصحبه نيت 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 نيت، صعيبة الوقت وديك كتسمعي شي حوايج تتخافي. ولكن الحمد لله ربع مرات راه كديري النية والنية كتغلب، اقسم لكم بالله. سبحان الله، عرفتي كنكون غادا بنيتي حتى فجاة كيمشيو بوحدهم، اقسم لكم بالله ما كندير حاجه، كيمشيو بوحدهم بوحدهم كيمشيو. صافي تنقول فيها خير، عسى خير، عسى خير، ربما فهمتي ربي بعدهم عليا. تنقول الحمد لله، حمدتك يا ربي واش صافي تنقطع، ما تنبقاش فهمتوا؟ ما تنبقاش هازه في راسي ولا هذا، بالعكس مشاو، الله يعاون العاونات، الحمد لله. حيت اللي كيبغيك بزاف كيبغيك بعيوبك، كيبغيك كيف ما انت، ماشي كيتسنى منك شي حاجة انك ديريها له، الا ما درتيهالوش ما غاديش، فهمتي؟ ما غاديش يبقى معاك. certes que ان الصداقة كتكون فيها اخذ وعطاء، يعني هذه ضروري، ما نكونوش انانيين، ولكن فهمتي 50 50، ماشي انت اللي كتعطي بزاف وبنادم ما كيعطيش. ايوا قلت لكم لاله عليكم، هي فاش صافي فاش قررت انني بديت زعما كنت الانستغرام تنهضر فيه مع الناس هكا في privé، ولاو عندي متابعين غزالين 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 ما شاء الله. المهم مرحبا بكم في الانستغرام اللي بغيتو تجيو، تنكون فيه اكثر active صراحة الله. ايوا عرفتي وملي كيجيوك دوك الدعاوي الزوينين و سبحان الله، عرفتي تتولي ما تحسيش راسك بالغربة هنايا، ما كتحسش راسك بانك بوحدك، كتقولي لا انا راه عندي كتفي سخانين كي تنقولوا، واش فهمتي؟ من بعد عائلتك، من بعد والديا وخوتي، كتقولي انك كتفي راه سخون، واش فهمتي؟ صافي من بعد ديما بقاو تيقولوا لي المتابعين اللي عندي في انستغرام ديري اليوتيوب، غير ديري لنا اللي كان هذاك اللي كتشاركي معنا ستوريات راه زوين، ديريه لنا عافاك، ديريه لنا في اليوتيوب، ديريه لنا في اليوتيوب. صافي بقيت تنشوف، قلت عرفتي شنو؟ صافي واخا اجي نشوف، نتوكل على الله. باقا نعقل فاش كنت يلاه جيت من المغرب، دازت يمكن شي 2 سيمانات بحال ما هكا وانا نقرر، درت اول فيديو ليا صافي. ولكن قررت انني كندير داكشي بعفويه، فهمتوا؟ حيت انا واحد الانسان الا غنشوف راسي غادي نبقى ندير شي حاجة وانا ماشي هي طبيعتي، سمحوا لي ماكينة الروز، الا شفت راسي غنبقى خصني نبقى ندير لكم الزواق وفهمتي وداك الشيء كما تنشوف في les réseaux sociaux، وداك الشيء راه ماشي الواقع، ماشي الواقع اختي. راه كنا كنفيقوا اختي مبشقلين عينينا، وكنا تنفيقوا كذا، وكنا عندنا الروينه، وكنا عندنا المشاكل، وكنا عندنا كذا، ولكن اختي نطلب طاقة ايجابيه، فهمتوا؟ مبتسمون رغم الاعاقه. فداكشي علاش انا شنو وليت كندير؟ داكشي اللي كيف ما كاينه حياتي هي، certes ما غنشاركش معكم كلشي 100% باش ما نكونوش عاوتاني، باش نكونوا واقعيين، باش ما نكذبش عليكم، يعني ما غنشاركش معكم شي حاجات خصوصية ديال عائلتي مثلا، راجلي مثلا كذا مثلا، فهمتوا؟ يعني انا كنهضر معكم كأنا، يعني داكشي اللي قسم الله. كنحس براسي بحال والله الا بحال راكم كاينين هكا بزاف وكنهضر معاكم. راه والله الا تحسنات لي النطق دابا، راه الحمد لله، زعما راه لا قبل. فتنشكرك الدكتورة من هذا المنبر، thank you، شكرا. فصراحة الله انا نصيحة والله، شي واخا يشوفكم غا واحد، حلي على الكاميرا. دابا انا عاد فهمت الواحد ملي كتحلي الكاميرا كتحسي دابا هي كتشوفي راسك، واش فهمتوا؟ ولكن كتحسي كتهضري، واش فهمتوا اش بغيت نقول لكم؟ المهم واحد الاحساس اللي في شكل، فاللي عنده فهمتي اللي كيحس صافي ما بقاش باغي يهضر مع الناس وكيحس براسو بوحدو وداك، ولا حلي الكاميرا، بقاي تهضري مع راسك، بقاي تفضفضي، بقاي تهضري. راه اهم حاجة هي الهضره، هي اهم حاجة هي الهضره، هي تهضري. عرفتي شنو هي ما تكونيش كتهضري؟ ومع حنا المغاربه، الصلاة على النبي، ما شاء الله، نحن العرب معروفين علينا ملي كنتجمعوا في شي مجمع كنجلسوا، كنهضروا، كنضحكوا وكنشطوا بعضياتنا وكنتعاودوا: السلام، اش اخبارك؟ كي دايره؟ لاباس؟ صحيحتك لاباس؟ امورك هانيه؟ مالين الدار لاباس؟ كلشي بخير؟ شوفوا، دليل خير انني كنهضر معكم وكنطوي الحوايج وقربت نسالي. هذا يعني انكم فعل خير علي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. القران. يا ربي تكتب لنا شي مشي، يا ربي ندي والديا، يا ربي نديهم للحج، واخا غير عمره في البدايه، عمره ونمشي انا وراجلي وبنتي ان شاء الله. يا سيدي يا ربي نمشي هذا شوفوا مقام الله. المهم شوفي اختي، خليني نكمل هادشي باش ما يجيكش الفيديو طويل. نكمل هادشي. الناس، هذا هو التوفو. هذا راه هي الفول ولا الحمص هذا دايرينو مطحنينو، فهمتوا، ومعصرينو تيولي بحال ما هكا. المهم انايا شوفوا، غادي نقطعو وغادي نحطو هنايا. انا ساليت دابا، هي صافي راها بدات تتغلي. شتي؟ راها بدات تتغلي، صافي غنرمي انا نفوق من هاد التوفو هذا وغنخلي شويه، صافي غادي نطفي عليها. نحقكم في الجنه. تسالي اختي، نديركم هنا الزويوات وباش ماشي نوريها لكم. سيدي، الطبلة المتواضعة هذه راه صوبها عالي، هو اللي صوبها. ما شاركتش معكم حيت ما كاينش اللي كيمشي، وهذه اللي صوبت انا. Okay, 여기 빨리 테스트 주세요, please. بسم الله، بسم الله. بسم الله. 아빠도 이거 먹어볼래? لذيذة بصح. لذيذة. صافي البنات، هذا هو هذيك اللي شاطت البارح، راكم شفتوها، بنتي حطيت ليها هذه ديك البطاطا، صافي، والحوت راه هو لهيها. المهم هاد الحريره هذه شاطت، بقات غير وحده غادي نشربها انا، سخنت مسيمن. صافي، هذا هو فطورنا هذا النهار. حقكم في الجنه، الله يرزقكم، الله يطعمكم، ونسالي هادشي ان شاء الله ونرجع لكم. رجعت لكم من جديد بعد الروينه اللي درنا هذا النهار، الصابون اللي طويناه. الماكلة صراحة الله اللي جات لذيذه. انا لا احشم بكم، انا اختكم لا احشم بكم. الكوري يضحك علينا، نهي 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 ميريزنتيكي. المهم كما هو مترقب دائما، يعني وصلنا لنهاية الفيديو. فأعزائي الكرام، جيت لكم بقصة فيها حكمة جديدة وأنا أكيد تعجبكم. سمعيني يا لاله ويا سيدي، القصة ديال هذا النهار ديال النهار 5 من رمضان. المهم هاد القصة دي غتكون حول الجار. ايه، الجار بنتي، الجار اللي بقى كيوصي عليها الرسول صلى الله عليه وسلم، حتى قالوا بان كدنا كنظنوا انه سوف يورث الجار، زعما الجار غيورث. المهم سمعوا، الجار اولى بالمعروف. قال لك لاله عليك، هادي في واحد البلاصه، في واحد الحي قديم، كان تما واحد الراجل كان سميتو سعيد. وهاد سعيد معروف بانه كيبغي يدير الخير وكيبغي يعاون الناس. المهم معروف الصيت ديالو في ديك البلاصه. اراك لاله عليك، في رمضان كان دائما كيصاوب الماكلة للعائلة ديالو، كيهتم بهم وكل شيء. ولكن واحد المرة لاحظ بان الجار ديالو اللي حداه، غادي نعطيوه السمية ديال العم حسن، غنعطيوه سميه العم حسن، ما في الوقيته ديال الفطور ديما ما كانش كيشعل الضو، داك الضو ما كيشعلش في الوقيته ديال الفطور. المهم وبين بانه ممكن ما كيطيب حتى حاجه، يعني في الفطور، وقيته الفطور ما شعلش الضو. اراك لاله عليك، هاد سعيد جاه القلق شوي، بقى تيفكر، بقى تيقول كيفاش ما يمكنش دائما، ماشي مرة ماشي جوج ماشي ثلاثه، في الوقيته ديال الفطور او ما كيشعلش الضو، كاينه شي حاجه. Donc هو فهم شنو دار. اراك لاله مولاتي، قرر انه ياخذ الماكله، يصاوب الماكلة وياخذها للجار ديالو. المهم بلا ما يشعروا بداك الاحراج وداك القلق وكل شيء. اراك عليك، ضرب الباب، طاق طاق طاق، ويحلو العم حسن. العم حسن، المهم هنا سعيد ابتسم، هو يقول له السلام عليكم. قال له العم حسن عليكم السلام. قال له سعيد، قال له السلام عليكم، قال له راني هاد النهار طيبت الماكلة بزايد وفهمتي وبغيت نشاركها معاك، بغيت نشارك معاك الماكلة اللي صاوبت زايدة هاد النهار. اراك لاله عليك، العم حسن عينو دمعو، جاتو البكيه. قال له سعيد، قال له علاش عينك رغرو؟ علاش بحال كنحسك باغي تبكي؟ قال له هذه ايام وانا ما كانش عندي باش نشري الماكله، باش نشري باش نفطر، باش ناكل. قال له ولكن ديما كنت كندعي الله في كل سجده كندعي الله، كنقول له يا رب يا ربي يا ربي ارسل لي رزقا، صيفط لي رزق يا ربي، بغيت الرزق يا ربي صيفطوا ليا. قال له وجا الرزق على يدك نتايا، ربي صيفطك ليا باش زعما على يدك سعيد باش جاني الرزق. العبره فين كاينه؟ هو انه قد يكون جارك او صديقك في ضيق دون ان يخبرك، ما يقدر ما يقولكش راني انا في راني محتاج. كاينين الناس اللي محتاجين ما تيقولوش بان راني محتاج، ولكن واحد le geste، واحد اللمسة بسيطة منك من العطاء تقدر تكون رحمه اللي نزلها ربي على يديك، يعني تكون انت واحد الانسان رحيم على عبد واحد اخر، وربي اكيد كيصيفط الرزق لشي حد. يعني اي ربي ملي كيصيفط الرزق لشي حد تيدير اسباب. راه النملة وما النمله وربي كيدير لها الرزق ديالها وكتلقى الرزق ديالها، فما بالك بالعباد. فيا لاله مولاتي، ما تنساوش ان هذا الشهر الكريم هو الشهر ديال العطاء، يعني نعاون، نتصدق كما قلت لكم ديما، ندق على جاري واخا ولا ربما انا عارفه ربما كاينين واحد الكلام غيتقال، ولكن شوفوا انما الاعمال بالنيات ولكل امرئ ما نوى. حنا كنديروا داكشي اللي قالنا الله سبحانه وتعالى، وكل واحد عاوتاني كيتعلق من قرعته كي تنقولوا. المهم رمضان راه ماشي غير صيام، رمضان ماشي غير صيام، راه هو تكافل ورحمه. يعني تفقدوا الجيران ديالكم، ربما انت ولا انا نقدروا نكونوا سبب من الاسباب ديال استجابة الدعاء ديال شي حد. واش فهمتوا؟ فالصدقه والعطاء شي حاجة زوينة زوينة زوينه، ما خصهاش تقطع. رغم ان ربما كاينين بزاف د الحوايج اللي كيخليوك كتكفر، ما كتستغفر الله العلي العظيم، ما كتبغيش تبقى دير الخير او لا هذا، لكن كما قلت لكم العطاء، الصدقة راه واحد الحاجة اللي مزيانه، وراه ربي وصى، قال لنا صله الرحم، استغفر الله سمحوا لي، وصى على الجار، يعني اي حاجة وصانا عليها الله سبحانه وتعالى خاصنا نديروها. فهذه كانت العبرة ديال هذا النهار. ايوا دابا يا اختي الا عندك شي جارتك وحسيتي بان ضايق عليهم الحال، نصاوب ونقاد شي حاجة ونصاوبها، ايوا ونديرها في طبيسيل ديال الطاوس وندير البغيريرات ونقعد ونصقم، نقول هاكا جارتي انا صاوبت بالركسه هاد النهار هادي، هاكي بسم الله. وهادشي اللي كاين اختي. غنسالي معكم فيديو باش ما نطولش عليكم، كنقول لكم نلقاكم في فيديو جديد ان شاء الله. وهادشي اللي كاين، كنبغيكم بزاف، يا نتلاقاو في ساعة الخير ومحا عليكم، bye bye.